بوان جمعيتي. شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي يقدموا لكم بوان جمعيتي. في بوان جمعيتي اليوم سعداء باستقبال سرور التليلي عن مركز الكواكب للتحولات الديمقراطية. سرور مرحبا، اهلا وسهلا بيك. عايشك، مرحبا بك. مركز الكواكب للتحولات الديمقراطية ثم شكون ربما يشد في باله أكثر العمل اللي يخدموا على العدالة الانتقالية، لكن اللي ما يعرفوش انه المركز هذا فيه برشا برامج يخدم عليها، منهم برنامج نحكي عليه اصلاح المنظومه الامنيه اللي تخدم عليه سيادتك. لكن للي ما يعرفش المركز وقتاش تعمل وشنو البرامج اللي يخدم عليها، اعطينا فكره هكا بطاقه التعريف نتاعو. باهي باش نحكي لك بريفمون خاطر برشا فوالا. باهي مركز الكواكب للتحولات الديمقراطيه هو منظمه اقليميه ذات طابع تقني نجم نقولوا. تخلقت في 2006. السياج نتاعها الاولاني كان في الاردن، وعندنا زاد مكتب اخر في بلجيكا، وفي تونس كانوا يخدموا من 2006. اما في عهد بن علي ماك تعرف نجموش برشا نخدموا من بعيد لبعيد جمعيات جوستومون. دونك قاعد يخدم في الخفاء معناها، اما قاعد يخدم في السريه في السريه، اي كما اغلب المنظمات. علاش شنو اللي كان يقلق في عمل المركز انه يضطر يخدم في السريه؟ كان ثم جمعيات كان باش تخدم على العداله الانتقاليه والديمقراطيه في عهد بن علي ما فماش، ما تنجمش تخدم على حاجه. كانت الناس تخدم ما تختار انها كانت تخدم بطريقه سوفت شوي. اليوم المركز على شنو يخدم بالضبط؟ شنو البرامج اللي يخدم عليها؟ المركز نتاعنا يخدم على برشا برامج. بوتيتر العباد الاكثريه تعرف العداله الانتقاليه خاطر اولا احنا اسمه مركز كواكب للتحولات الديمقراطيه، ركزنا برشا على العداله الانتقاليه، خدمنا برشا مع لي في دي في هيئه الحقيقه والكرامه، هيئه الحقيقه والكرامه، وركزنا على الحكايه هذيك خاطر هذاك اكثر مشروع مأمن به المركز نجم نقولوا. غير المشروع هذاك عندنا برشا برامج اخرين نخدموا عليهم، كما الاصلاح المؤسساتي اللي هو يدخل فيه اصلاح المنظومه الامنيه. انا اصلاح المنظومه الامنيه. شنو معناها تخدموا عليه؟ شنو يقترح المركز؟ على شنو يركز بالضبط في العمل نتاعو؟ هذاك علاش قلت لك منظمه تقنيه. احنا المركز نتاعنا ما هوش كما بقيه الجمعيات اللي هما خدمتهم الاكثريه سور تيران دي انيشيتيف مبادرات هكا سور تيران. احنا نخدموا تو سكي فورماسيون، تو سكي دي بوبليكاسيون. قاعدين معناها نحاولوا في جانب اكاديمي شويه، اكاديمي اكثر. اي نخدموا بطريقه مؤسساتيه اكثر منها تيران. دونك هذاك علاش احنا تتسمى. ايش معناها تيران؟ خدمه على تيران راهي معناها في نفس الوقت مهمه سيده، اما انتوما اختيار فوالا اختيار. اي في دي بروجي عندنا خدمه سور تيران كيما البروجي نتاعي انا، اما فما باختيار من المركز خاطر فما برشا عباد تخدم سور تيران، ما فماش برشا عباد تخدم تو سكي جانب تقني، جانب تقني، دي فورماسيون دي بوبليكاسيون. احنا نخدموا حتى دي فورماسيون معناها للبارلمون، نخدموا للوزارات، نخدموا للامنيين، معناها مش كان للجمعيات كهو. ناخذ مثال اصلاح المنظومه الامنيه، واحد من البرامج اللي تخدموا عليها. موضوع حساس شويه لانه ديما النقد يتوجه المنظومه الامنيه على اساس انه ما تغيرتش، ثم شكون يقول لك لا، ثم محاولات. هذا البرنامج اللي تخدموا عليه في مركز الكواكب للتحولات الديمقراطيه، شنو اللاكس نتاعو اساسا؟ البرنامج هذايا ما هوش اسمه اصلاح المنظومه الامنيه، هذا التيم الكبير. المشروع متاعنا ان بارتناريا مع سيرش فور كومن جراوند اللي هي منظمه عالميه. نخدموا فيه من 2017 disons fin 2016-2017. هذا البروجي اسمه دعم المشاركة المدنية في مسارات إصلاح المنظومة الأمنية. ما طول الاسم هو الاسم طويل صحيح، أما قعدنا برشا على فكرة نخموا في الاسم شنو باش نسميوه باش نجموا نحطوا ليزاكس متاع البروجي الكل في الاسم نتاعو باش تبدا واضحه. اللي هو شنو ملامح البرنامج؟ البرنامج هذايا الاوبجيكتيف نتاعو هو انه يشرك المجتمع بصفه عامه والمجتمع المدني سلاش ميديا في اصلاح المنظومه الامنيه. نعملوا دي فورماسيون للميديا، دي فورماسيون للسوسيتي سيفيل
في اللي لوكاليتي اللي نخدموا عليهم اللي هما كانت تحب النجم نسميهم لك. خدمنا في الفاز الأولانية في سيدي حسين، بنزرت، بن قردين والقصرين. في الفاز هذه الثانية قاعدين نخدموا في تونس، نخدموا في ولاية بن عروس، نعسين، فوشانة، ونخدموا في سوسة، بنزرت encore une fois، ومدنين وبن قردين. تنبسطوا أكثر للي يسمع فينا، شو معناها أنك اليوم المجتمع أو الميديا تساهم في إصلاح المنظومة الأمنية؟ هي مقاربة تشاركية. ماناش عنا قالب نحبوا نحطوه وباش نقولوا رانا ها صلحنا المنظومة الأمنية. هذه خدمة طويلة برشا نخدموا فيها بالشراكة مع وزارة الداخلية اللي هي أغزمون قررت أنها تشارك في مقاربة شرطة الجوار من 2015. دونك احنا البرنامج هذايا اون بارتنيريا مع وزاره الداخليه قاعدين نخدموا فيه في التيماتيك نتاع شرطه الجوار اللي هي كيفاش الخدمه هذايا سور تيران. نخدموا مع لي اسوسياسيون اللي في لي لوكاليتي، جمعيات الموجوده جمعيات اللي في الجهات اللي قلت لك عليهم هذوكم، نعملوا لهم كاباسيتي بيلدينغز، تنميه قدرات في الحاجات اللي بزوان اللي هما ناقصينهم، كيفاش يخدموا دي بروجي سور تيران، كيفاش يعملوا مبادرات على الارض. مثال مثلا المشاريع اللي نخدموا عليها في لي لوكاليتي هذوما، كيما مثلا العنف في الملاعب اللي هي مشكله كبيره، اما ما فماش برشا عباد تخدم عليها، فيك بالنسبه للعباد اصلاح المنظومه الامنيه هو يتوجه بالاساس للاعوان الامن. انتم تفكروا تفكير اخر بالعكس، احنا مش من الفوق للوطه، احنا الابروش نتاعنا من اللوطه ونطلعوا الفوق. نخدموا مع المجتمع المدني اللي هو بدوره يشارك المواطنين. بعديك مثال نخدموا مثلا على الدروغ في الوسط المدرسي. المشروع هذايا قاعدين نخدموا فيه من 2017 في برشا دي لوكاليتي، خاطر هذاك اللي خرج من المواطنين ومن العباد اللي شاركت معنا. معناها نسألوهم شنو هما الأولويات الأمنية اللي نتوما في اللوكاليتي متاعكم تحبوا تصلحوها. هما هذا المشروع هذا كيف خرج قلنا علاش ليه ما نخدموهش مع المجتمع المدني يلي هو يدخل هو كشريك لوكال في البلاصة هذيك، يخدم هو على المشروع هذايا، يدخل العباد اللي عندها علاقة بالتيماتيك هذايا. كما مثلا في المشروع هذاك فما لي توكسيكولوج، بسيكولوج، سوسيولوج، مندوب حماية الطفولة. اليوم شنو رضاكم سرورة ليلي عن مركز الكواكب على البرنامج هذا بالذات؟ والله احنا راضيين على البرنامج متاعنا، خاطر قاعدين نراو انه هو قاعد يحسن في حاجه. او موا فما كولابوراسيون ما بين لي زوتوريتي لوكال وما بين المجتمع. معناها العباد قاعدين يتدخلوا، قاعدين يناقشوا في المشاكل الامنيه اللوكال اللي هي تخصهم هما. ما هيش المشاكل الإقليمية وإلا المشاكل الكبيرة كما الإرهاب وإلا التهريب وكل هذوما مشاكل اللي يخصوا كما نقولوا احنا الحومة متاعهم، الحي متاعهم. على كل يحب يزيد يشوف أكثر البرامج اللي يخدم عليهم مركز الكواكبي للتحولات الديمقراطية، نجم يزور موقعكم، يعمل طلع يشوف عندنا في الباج متاعنا ليزاكتيفيتي متاعنا الكل، وإن شاء الله تزورنا مرة أخرى في هنا في بوان جمعيتي. سرور التالي، شكرا لك عن مركز الكواكبي للتحولات الديمقراطية. بوان جمعيتي، شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي قدموا لكم بوان جمعيتي. بعد موعد الأخبار يكون موعد مع هشام العجبوني رئيس الكتلة الديمقراطية في البرلمان، ضيف الحوار في شمس ماك، بما أنه الحلقة الأخيرة في هذا الموسم بيست اوف، أيضا حكاية بكي رفيق في موعد الأخبار ثم راجعين.